السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء لا تدخلن المسجد الحرام إن شاء فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لا آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما
ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. صدق الله